الطريقة الثالثة أو الطريقة الثالثة لأخذ القياسات دائما دراسة تجريبية لثنائي القطب RC، شحن مكثفة وتفريغها في ناقل أومي. أذكر الطريقة الأولى التي استعملناها لإجراء القياسات هي استعمال الفولتمتر والأمبرمتر والكرونومتر، وأخذنا القياسات وقمنا برسم البيانات ولاحظنا تطور EC و E ووجدناهما يتطوران بشكل أسي رتيب. الطريقة الثانية التي استعملناها وهي استخدام تجهيز الإجزاء كما رأيناه سابقا. الطريقة الثالثة لإجراء القياسات ودراسة شحن المكثفة وتفريغها في ناقل أومي وهي استعمال رسم اهتزاز مهبطي مزود بذاكرة كما سوف نلاحظه الآن. وقبل إجراء القياسات أقوم بشرح في الدار كيفية توصيل رسم الاهتزاز المهبطي، وأقوم بالشرح مبدئيا لأننا سوف نقوم بتفصيل هذا في دراسة تجريبية لثنائي القطب RL. الآن نريد قياس EC ونريد مشاهدة شدة التيار. جهاز رسم الاهتزاز المهبطي وظيفته قياس التوتر وليس قياس شدة التيار، إذا نستطيع استعماله لقياس EC لكن لا نستطيع استعماله لقياس شدة التيار. لهذا لمشاهدة شدة التيار كيف تتطور نقوم بتوصيل رسم الاهتزاز المهبطي بين طرفي الناقل الأومي. لماذا؟ لأن حسب قانون أوم ER يساوي RE، وبما أن R عدد ثابت موجب فإن E و ER بينهما تناسب طردي، أي أن تطور ER يشبه تماما تطور شدة التيار. لهذا لمشاهدة بيان شدة التيار يكفي أن نشاهد التوتر ER بين طرفي الناقل الأومي. لهذا لدراسة شحن مكثفة وتفريغها في ناقل أومي نقوم بتوصيل رسم الاهتزاز المهبطي بين طرفي المكثفة لقراءة EC وبين طرفي الناقل الأومي لقراءة ER. لهذا مرجع الكمونات أو الأرضي نقوم بتوصيله في النقطة المشتركة بين المكثفة والناقل الأومي. المدخل الأول A نقوم بتوصيله بين طرفي المكثفة، والمدخل الثاني B نقوم بتوصيله بين طرفي الناقل الأومي. وإذا لاحظنا المولد عند وضع البادلة في الوضع واحد، إذا شدة التيار E تكون من القطب الموجب إلى القطب السالب، فالتوتر EC يكون بهذا الشكل EC، والتوتر ER يكون بهذا الشكل. وبهذا التوصيل نجد أن المدخل A لا يقرأ EC بل يقرأ ناقص EC، أما المدخل B فيقرأ التوتر ER. وهذه المعلومة نأخذها بعين الاعتبار عندما نقوم بإجراء القياسات. إذا هذا فيما يخص كيفية توصيل راسم الاهتزاز المهبطي. وأعيد رسم الاهتزاز المهبطي يجب أن يكون مزود. ننتقل الآن إلى الجانب التطبيقي. إذا فقط نركز على الدارة الكهربائية. إذا كما قلنا مولد توتر ثابت بادلة. هنا في مكان الأمبيرمتر نقوم بتوصيل النقطتين بسلك فقط، لا نضع جهاز الأمبيرمتر، ناقل أومي والمكثفة. الآن رسم الاهتزاز المهبطي الذي نستعمله لإجراء القياسات ولمشاهدة التوتر EC و ER ولمشاهدة التوتر EC و ER. إذن رسم الاهتزاز يجب أن يكون مزود بذاكرة. لتوصيل مدخلي رسم الاهتزاز المهبطي لقراءة التوتر EC و ER إذن كما قلنا نستعمل مرجع واحد للكمونات، أي إذا استعملنا هذا مرجع الكمونات إذا نضعه في النقطة المشتركة بين التوترين، إذا ER و EC. إذا نضع مرجع الكمونات في هذه النقطة. المدخل الأول كما نلاحظ هذا المدخل الأول، إذا نضع المدخل في هذه النقطة وبهذا الشكل. هذا المدخل مع مرجع الكمونات سوف يقرأ لأننا توتر ناقص EC، وفيما بعد نقوم بتصحيح الإشارة ونجعله يقرأ EC. المدخل الثاني لا نوصل مرجع الكمونات كما قلنا، نصل فقط المدخل ونصله لكي يقرأ لنا التوتر ER. إذا هذا المدخل مع مرجع الكمونات سوف يقرأ لنا التوتر
إي آر. إذا بهذا قمنا بتوصيل راسم الاهتزاز المهبطي لقراءة إي آر، والمدخل الأول يقرأ لنا ناقص إي سي. نقوم بشرح راسم الاهتزاز المهبطي باختصار. عند استعمال رسم الاهتزاز المهبطي المزود بذاكرة لقراءة التوتر إي سي وإي آر عند شحن مكثفة وتفريغها في ناقل أومي، إذا نذهب إلى الملمس تريج. هنا نضغط على الملمس تريج، نذهب إلى الخاصية مود، وهنا في الخاصية مود لدينا أوتو، نورمال، سنجل. نستعمل أوتو، إذا في مود نستعمل أوتو، وأركز على نوع التيار. إذا تيار مستمر سواء في المدخل 2 أو المدخل 1، وأؤكد كذلك على نضغط على هذا الملمس، إذا المدخل 1 ونغير دي سي تيار مستمر، نفس الشيء المدخل 2 دي سي تيار مستمر. وكما نلاحظ هنا في الأسفل انفيرس، إذا هنا مغلقة. هذه الخاصية انفيرس سوف نستعملها لتصحيح الإشارة سواء في المدخل الأول أو المدخل الثاني. الآن نقوم بتوقيف الإشارة أو تثبيت الإشارة بهذا الشكل، ثم نقوم بدراسة شحن مكثفة وتفريغها في ناقل أومي. إذا وضعنا البادلة في الوضع 1 ونلاحظ البيانين. إذا البيان الذي باللون الأخضر هذا يمثل ناقص إي سي، والبيان الذي باللون الأصفر يمثل إي آر. إذا عند شحن المكثفة بمولد توتر ثابت نلاحظ أن إي آر يبدأ من قيمة، وكما سوف نقرأ هذه القيمة فيما بعد هي أ، يتناقص بشكل أسي رتيب حتى يصل إلى القيمة 0. أما إي سي فيبدأ من 0 وتزداد قيمته، كما قلنا هنا نقرأ في ناقص إي سي، إذا نستطيع تصحيح فيما بعد الإشارة ونقرأ زائد إي سي. إذا إي آر يبدأ من قيمة ويتناقص بشكل أسي رتيب، أما إي سي يبدأ من 0 ويزداد بشكل أسي رتيب. إذا عندما تنتهي عملية الشحن نقوم الآن بتفريغ المكثفة. إذا وضعنا الآن البادلة في الوضع 2 تفريغ. نلاحظ أن إي آر يبدأ عند التفريغ من قيمة سالبة، أما بيان إي سي يبدأ من القيمة التي ثبت عندها عند الشحن ويتناقص بشكل أسي رتيب. وسوف نصحح الآن الإشارة ونناقش البيانين أو الإشارتين المتحصل عليهما براسم الاهتزاز المهبطي المزود بذاكرة. ونلاحظ أن كل من إي آر وإي سي في نهاية التفريغ يصلان إلى القيمة 0. إذا يصلان إلى القيمة 0. إذا عند نهاية التفريغ نوقف الآن الإشارة. الآن نذهب إلى المدخل الأول ونضغط على الخاصية أو نفتح الخاصية انفير لكي نصحح الإشارة بهذا الشكل. إذا بهذا الشكل قمنا بتصحيح الإشارة. إذا عند الآن دراسة تطور إي سي وإي آر. إذا الإي سي يبدأ من القيمة، من المفروض قيمة 0، أنا فقط تأخرت الإشارة نوعا ما. إذا القيمة 0 ويزداد إي سي بشكل دالة أسية، أي تطور أسي رتيب، حتى يصل إلى القيمة تقريبا التي تساوي 4.5 فولت. والمسح الشاقولي هنا وهنا متساويين، إذا 2 فولت لكل تدريجة. إذا بالبيان الأخضر لو نقرأ قيمة إي سي الأعظمية، إذا تدريجة 2 أكثر من تدريجة بقليل، إذا نجد أن إي سي الأعظمية تقريبا تساوي أ للمولد. بالنسبة لإي آر يبدأ من القيمة تقريبا 4.5 فولت وهي أ للمولد، ويتناقص بشكل أسي رتيب حتى يصل إلى القيمة 0. إذا هذا فيما يخص شحن المكثفة. عند تفريغ المكثفة نلاحظ أن إي سي يبدأ من القيمة أ ويتناقص بشكل أسي رتيب ويذهب في الأخير أو تصل القيمة في الأخير إلى 0. أما إي آر
فيبدأ من قيمة ناقص وتتناقص قيمته بشكل أسيراتيف حتى يصل إلى الصفر، لكن بإشارة سالبة. وكما قلنا أن الإشارة التي توافق التوتر ER عند مشاهدة ER في رسم الاهتزاز المهبطي كأننا نشاهد شدة التيار كيف تتطور. إذا نجد أن التيار عند شحن المكثفة يبدأ من قيمة ويتناقص بشكل أسي، عند تفريغ المكثفة يبدأ من قيمة سالبة، والقيمة لا نقول إشارة، القيمة تتناقص بشكل أسيراتيف حتى تصل إلى القيمة صفر. وبنفس الطريقة لقراءة ثابت الزمن أو كما طرحنا في الأسئلة السابقة نقوم برسم المماس عند المبدأ تقاطعه مع المستقيم المقارب الأفقي EC يساوي E، ونفاصلة هذه النقطة التقاطع سوف نتحصل بالتأكيد على نفس النتائج. ورسم الاهتزاز المهبطي نستطيع من خلاله أن نقرأ ثابت الزمن ورسم المماس إلى آخره. نحن يهمنا الآن كيف تتطور المقادير EC وER وE بدلالة الزمن، وهذه الطريقة ثالثة لإجراء القياسات. وفي الأخير قمنا بدراسة شحن المكثفة وتفريغها في ناقل أومي بثلاث طرق. أعيد التذكير: الطريقة الأولى استعملنا أجهزة القياس الأمبيرمتر والفولتمتر مع الكرونومتر وأخذنا القياسات وقمنا برسم البيانات. الطريقة الثانية وهي تجهيز الإكزاو، والطريقة الثالثة وهي استعمال راسم اهتزاز مهبطي مزود بذاكرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.